السلام عليكم. إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نحضر كيش صدر الدجاج والشامبينيون. كيش بنته هايلة، نتمنى تجربوه وتعطوني رأيكم فيه. راح نبدأ في تحضير عجينة الكيش. نحتاج ملعقة من الزبدة، نخدمها مليح حتى تولي اون كريم. نضيف لها بيضة كاملة ونزيد لها نصف ملعقة ملح، ونرجع نخلط من جديد حتى تتمازج المقادير مع بعض. نضيف لها مقدار ملعقة من الزيت. نضيف تاني كمية من الفرينة ممزوجة بنصف ملعقة خميرة. الفرينة راح نضيفها على مراحل حتى نتحصل على عجينة طرية يمكن يعني نخدمها بسهولة في المول. المقادير تاع الفرينة على حسب نوعية الفرينة. كما راكم تشوفوا نضيف الفرينة على مراحل حتى نتحصل على قوام العجين المناسب للكيش تاعنا. هذيك العجينة اللي تحصلت عليها، شوفوا القوام تاعها كيفاه راه جاي، يعني طرية ما هي جارية خلا ما هي يابسة، باه نقدر يعني نهزها ونحطها في المول. خليوها ترتاح على جنب ونبداو في الحشو تاع الكيش. الحشو اختياري على حسب واش متوفر عندك. انا مثلا استعملت الحشو الكيش تاعي 2 حبات بصل متوسطين، قمت بتقطيعهم مكعبات صغار. ايضا خديت صدر تاع دجاج متوسط الحجم، قطعتها مكعبات صغيرة. ممكن تستبدلي صدر الدجاج باللحم مرحي بيون داشي، ولا تستعملي فرويد مار يعني المتوفر عندك. وخديت كمية من الشامبينيون فطر وقطعتها إلى قطع طولية. ممكن تستعملي الشامبينيون المعلب. بعد ما ارتاحت العجينة تاعي نحاول نطرحها بالحلال على شكل المول دائري. المول تاعي القطر تاعو 25 سنتيم. العجينة قد ما ترتاح قد ما تكون سهلة في الحلال، يعني ما تتقطعش. نلوي العجين تاعنا على الحلال ونحاول نبلاسيه بالعقل في المول تاعنا ونسويه بيدي حتى ياخذ الشكل النهائي للمول. طريقة عمل العجينة هذه جد سهلة، يعني راح تنجح لك 100%، وما تحتاج يعني مهارة كبيرة باه تسويها العجينة هذه، وتكون خفيفة وهشة.
نسوي العجينة على المول في جميع الأطراف حتى يكون سمك واحد وتاخد الشكل النهائي للمول، ومن بعد نمشي للحشو. ما ننساش نثقب العجينة تاعي في جميع الأماكن باه ما تتنفخليش. نروح للحشو، نحط شوية زيت، نزيد عليهم البصلة اللي كنت قطعتها مكعبات صغيرة، نزيد عليها نص مغرف ملح، مغرفة صغيرة، وشوية فلفل أسود، نتركها حتى تتقلى مليح. نزيد مكعبات صدر الدجاج اللي كنت قطعتهم، نضيف الشامبينيون اللي كنت قطعته، نخلي المقادير تتقلى مع بعض وتاخد نكهات بعض. الحشو تاعنا راهو جد. نخدم الكريم تاع الكيش تاعي، نحط 2 بيضات كاملين، شوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية معدنوس مقطع، نضربهم مليح مع بعضاهم، ونزيد 250 مليلتر كريم فريش. لما عندكش زيدي ياغورت طبيعي. نحط الحشو فوق العجينة اللي خدمتها في المول، نوزعه مليح على جميع الأطراف، كما راكم تشوفوا. صدقوني الكيش هذا مش راح تندموا عليه، بنتو هايلة. نحط الكريم اللي كنت خدمتها فوق الخليط، فوق الحشو، نوزعها مليح في جميع الجوانب كما راكم تشوفوا. استخدمت ملعقة. حطيت الكيش في الفرن بعد ما سخنته ربع ساعة قبل على 180 درجة لمدة 20 دقيقة حتى يعني استوت الكيش كامل. جا يعني تحفة، جا روعة والله ما يتشبع. صحتكم، ان شاء الله تجربوه وتردولي.